نفس الوقت اللي البوليساريو يتكون ويتأسس من الناس اللي هم أبناء المقاومة، كلهم أبناء المقاومة، كلهم اللي أسسوا جبهة البوليساريو في الزوالة 73 كلهم أبناء مقاومين في التحرير، وكلهم درسوا بمنح الدولة في الرباط، وفيهم اللي من أولاد ضباط في القوات المسلحة أو ضباط صف. في نفس الوقت اللي هناك اتجاه جاي من الأراضي المحررة ويكون تنظيم اللي هو مازال ماشي انفصالي 100% ولكنه يساري 100%. في نفس الوقت وقع اتجاه معاكس اللي هو الناس اللي كانت تحت الاستعمار، تكلم على الناس اللي قراوا، الناس اللي كانوا تحت الاستعمار ديال اسبانيا واللي ما كانوا يعرفوا الاراضي المحرره وما كانوش يعرفوا الرباط وما يعرفوش مراكش وما يعرفوش كليبي وما يعرفوش هذه الواحد كامله. وقع اتجاه معاكس، وبدا الصراع، والصراع بطبيعه الحال بين قوات مختلفه، داخل فيها فيتنام وداخل فيها كوبا، كل اللي عنده حجه والله عنده خصومه ايديولوجيه والله خصومه تجاريه والله خصومه حدوديه دخل في الصراع، هادو مع هادو وهادو مع هادو. وبطبيعه الحال لانه الصراع كان في بدايته حرب بمعنى الكلمه، الصواريخ، الدبابات، قتال، اموات، جريح. ولكن هذا الحرب المغرب ربح حرب الصحراء، وربحها 100%، بحيث انه كل المراهنات اللي عدلوها الناس والدول والمنظمات، الناس والدول والمنظمات، بأن جبهة البوليساريو تحصل على انتصار عسكري فشلت رغم جميع الإمكانيات المتوفرة، كلها جميع الإمكانيات. عام 83 ليبيا سحلت من بعد المعركة ديال مسيد الطنطا، سحلوا خرجوا من القضية حينما جاء العقيد معمر القذافي إلى الرباط آنذاك. و84 توقع اتفاق الاتحاد العربي الإفريقي في وجدة، ليبيا خرجت من اللعبة وما بقات لا تعطي سلاح ولا مساعدات، وفات من قضية الصحراء، قالت بأنه لا ما تبح لا ما نقتنع بأنه مساند للوحدة العربية وفيت. وفتحة 91 بدات عملية أخرى، محاولة أخرى اللي هي محاولة مبنية على استراتيجية كانت اتخذها الملك الحسن الثاني رحمه الله في 81، وهو بأنه باش هذه الدول المتطاحنة ما تمشيش الحرب وتدخل في أشياء لا رجعة لها وتدخل في أشياء لا تحمد عقبة، الملك الله يرحمه في ذاك الوقت اقترح لهم خطة سلمية فقط للاستئناس، يعني بأنه بدل ما توجهوا للحرب الدائمة نتوجهوا إلى السلم الدائمة بالمحادثات، بالتحاور، بالوساطات، بكل الوسائل الأخرى المؤدية إلى الحل بدون اللجوء إلى الحرب، وهي قضية الاستفتاء. غير أنه الأمم المتحدة اتجهت إلى استفتاء يختلف عن الاستفتاء اللي كان اقترح الملك الحسن الثاني الله يرحمه في نيروبي 1981. الأمم المتحدة توجهت القضية اللي ما قد خلقت في التاريخ، هو استفتاء يسمى استفتاء مبني على تحديد الهوية. يعني ذات لائحة من القبائل الصحراوية، القبيلة الفلانية والقبيلة الفلتانية والقبيلة الفلانية والقبيلة الفلانية والفلانية والفلانية إلى 34 قبيلة، وقالت أنا غادي نحدد هوية هذه القبائل، وفعلا تباركت مع تحديد هوية. ولكن فين وحلت؟
وحلت بأن هذه القبائل المدرجة في لائحة الأمم المتحدة لا يوجدون فقط في الصحراء التي كانت خاضعة للاستعمار الإسباني، وإنما موجودات في الجزائر، موجودات في شمال مالي، موجودات في شمال غرب موريتانيا، موجودات هذه القبائل على مساحة تقريبا ديال 1,000,000 كيلومتر مربع، من جنوب العباضلة إلى الجبيلات في الجزائر، وتدخل في أرضهم الداخل إلى إيجيدي، وتدخل في مالي كل شيء اللي هو شمال بين تمبكتو وتاودني كلهم قبائل صحراوية. وبطبيعة الحال موريتانيا اللي جاوا تعرفوا عين بنتيلي، البير، الزويرات، شوم، إنال، تميميشات، الوادي، وكل هذا. ولكن المصيبة بأن هذا جاء في حدود هذه موريتانيا، دولة اسمها الجمهورية الإسلامية الموريتانية، وحدودها معترف بها في الجامعة العربية، ومعترف بها في منظمة الأمم المتحدة وفي المؤتمر الإسلامي. الجزائر دولة عربية إسلامية، حدودها كذلك، كان عندها خلاف مع المغرب على الحدود، ولكن هذا تصفى عام 1992. عام 92 المرحوم الحسن الثاني وقع المصادقة على الحدود، ما بقى خلاف على الحدود بين الجزائر والمغرب منذ 1992. ومالي بطبيعة الحال دولة إفريقية إسلامية، حتى هي حدودها معترف بها، ولما هذه الحدود ما الاتحاد يقدر يقيرهم اليوم. صحيح بأنه موجودين سكان تندوف صحراويين، وسكان الزويرات صحراويين، وسكان مركالة صحراويين، وسكان أم العشار صحراويين، وسكان أم العسل صحراويين، وسكان الزويرات صحراويين، غير دول أخرى وبلدان أخرى. إذن القضية اللي وصلت لها الأمم المتحدة بأنه تحديد استفتاء مبني على تحديد الهوية غير ممكن، لأنه لا يمكن أن يكون مطابقا على الطلب الأساسي للأمم المتحدة، أن يكون هذا الاستفتاء استفتاء عادل ونزيه وحر لتقرير مصير الصحراوي المنتمين ل 34 قبيلة المضمونة في اللائحة. إذن الأمم المتحدة وحدت، متى تتقدم وقفت أمام الواقع اللي هو الحقيقي، الواقع اللي داروا الاستعمار، مخالفات الاستعمار اللي قسم القبائل، قسم العشائر، ولكن هذا واقع، هذا هو واقع القارة الإفريقية كاملة بأسرها. كل الدول قسموهم ضباط استعمار، إما فرنسيين وإما إنجليز وإما إسبانيين وإما برتغيز، وقسموهم فين؟ ما قسموهمش في الأرض، قسموهم في خرائط، في مكاتب، ويجوا الخريطة وراكم تشوفوا الحدود كلهم مسقمات، كيجوا الخريطة وكيديروا خط، واللي جا فيه ذاك الخط يطيح لهيه، واللي جا فيه منهم يطيح في هذه الجهة اللي منهم. إذا الاستفتاء مستحيل، ما يقدر يصح، ما يقدر يندار، ما هو له يندار، ما هو له يخلق، لا اليوم ولا غدا ولا بعد. وهذا صبح جميع الدول مقتنعة به. الولايات المتحدة الأمريكية كبار دولة في العالم، فرنسا، المملكة المتحدة، بريطانيا، يعني الروس عندهم نفس المشكل. يقولوا احنا الشيشان داخله في حدودنا التاريخيه، ما هي كانت كيف الدول اللي احتلها الاتحاد السوفيتي في عهد الشيوعيه. الصين اللي طالب تايوان وتدافع عن الوحده الترابيه، نفس الشيء. الصين اكبر دوله، واللي كان عندي شرف باني التقى مع رئيسها في الرباط. اكبر دوله عالميه، لا من ناحية السكان ولا من ناحية القوة الاقتصادية ولا من ناحية الكبر في المستقبل، ستسيطر على المستقبل، على الكرة الأرضية كلها بأسرها في 15-20 سنة المقبلة. الهند ثاني أكبر دولة في العالم، سحبت اعترافها من البوليساريو بعد قناعة أن هذه الدولة العظمى اللي قالها الهند والسند
واللي فيها المجوس والهندوس والمسلمون وجميع الأديان، وصلت إلى خلاصة بأن اعترافها كانت اعترفت عام 1980 ما هو دال على شيء وسحت. كافة الدول العربية والإسلامية، الجمهورية الإسلامية الإيرانية، إندونيسيا أكبر دولة إسلامية، باكستان الدولة الإسلامية اللي عندها القوة النووية، المملكة العربية السعودية فيها مكة والمدينة المنورة، مصر، سوريا، العراق، جميع الدول العربية والإسلامية ما فيها حد متمشي مع الأطروحة ديال الانفصال. أمريكا اللاتينية فيها 3 دول مهمة: المكسيك 100 مليون ديال السكان، البرازيل 170 مليون ديال السكان، والأرجنتين 40 مليون ديال السكان. هذو هما الدول العظمى في أمريكا اللاتينية، حتى واحد فيهم ما متمشيش مع طريقة الانفصال. وإلا أضفنا لهم بطبيعة الحال دول أخرى أمريكا اللاتينية مهمة كيف كولومبيا كيف شيلي، ولكن الدول العظمى ال3 اللي تحول حولها القارة أمريكا اللاتينية، المكسيك، البرازيل، الأرجنتين، ما فيهم حد متمشي في الأطروحة ديال الانفصال. إذن العالم بأسره.